تعالوا النهارده اقول لكم على حاجات بحبها هنا في المانيا. اول حاجه عزيزي المشاهد، سواقه العربيات او المكن هنا ممنوع منعا باتا انك تسوق العربيه او المكنه بشكل عام بدون رخصه نهائيا، ولو انت اتمسكت وخالفت القانون يا عزيزي المشاهد فهتتعرض للحرمان من الرخصه لمده 5 سنين، او ممكن تدفع غرامه كبيره جدا، لان السواقه بدون رخصه هنا يعتبر بتسبب ليك وللناس التانيه للخطر. وهنا برضو مش هتلاقي الاطفال بيركبوا المكن او بيسوقوا العربيات ويجروا زي ما هم عايزين، وفي قوانين شديده على الموضوع ده هنا في المانيا. نيجي بقى للحاجه الثانيه وديت الاهم بالنسبه لي الصراحه، الحيوانات والقطط والكلاب والحاجات دي بشكل عام. طبعا في شوارع المانيا مستحيل انك تلاقي كلاب او قطط بتتمشى في الشوارع كده بدون ما يكون ليها صاحب، وده بسبب ان حقوق الحيوان هنا في المانيا مهمه جدا، وعندهم ملاجئ هنا، والحيوانات المتشرده بياخدوها ويحطوها في الملاجئ لاي حد ممكن يتبناها ويربيها. وغير انك لو بنيت مثلا كلب فانت مسؤول انك يوميا تخرجه مره او مرتين في اليوم، وده علشان خاطر ما يحسش بالملل عزيزي المشاهد ويقعد يهوى ويزعج الجيران في نفس الوقت. وعايز اقول لكم برضو ان ممنوع نهائيا انك تعتدي على الكلاب